السلام عليكم. جايب لكم تردد قناة النجباء اللي تعرض مسلسل بيت جدي. هذا اسم القناة وهذا التردد على النايل سات. التردد هو 10892 H أفقي، ترميز 27500. طريقة إضافة التردد: نضغط على زر مينو بالريموت هذا، نضغط على التركيب، ننزل للبحث اليدوي، نضغط OK، نضغط على الزر الأخضر هذا. هنا نضيف التردد اللي هو 10892 أفقي، يبقى ال H نفسه، معدل الترميز 27500، نضغط OK. يقول هذا التردد موجود مسبقا، نضغط OK، ثم نضغط على الزر الأزرق بالريموت هذا. المجاني فقط، نضغط عليها نعم، وبعدها نضغط بحث. من راح تظهر لنا القناة، راح تظهر بالأخير آخر القائمة مال القنوات، وإذا ما ظهرت القناة بالأخير آخر القائمة مال القنوات يعني القناة موجودة عندك بقائمة القنوات، فتبحثها من اسمها، اسمها هذا. طريقة البحث عن القناة من اسمها سبق وأنا وضحتها في فيديو، رابط الفيديو تجدونه بالوصف أسفل هذا الفيديو. في الختام لا تنسون ب like للفيديو واشتراك للقناة. في أمان الله.